السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم مطبخ جنة. النهاردة هنعمل مع بعض شاورما اللحمة والفراخ، وهنبدأ الأول باللحمة. نقول بسم الله ونشوف المقادير. أول حاجة هنزل بإيه؟ بزبدية. بسم الله الرحمن الرحيم. والزبادي بيطر اللحمة. معايا نص كوباية خل. معايا معلقة ليا دي مسيحاها. لو انت عندك ليا قطع قطعها قطع صغيرة على اللحمة، بتديها طعم حلو اوي. حط كده معلقتين كده ليا. بقى توم بودرة، معلقة صغيرة توم بودرة، معلقة كبيرة بصل بودرة، معايا جنزبيل، ملح، فلفل اسود، جنزبيل، فلفل اسود، بهارات. مكترش البهارات عشان ما تمررش منك. نحط ملح، بس هنقلب كل الكلام ده بقى في بعضه. نسيبها بقى ايه في التتبيلة. لو انت هتعمليها في نفس اليوم من 4 ل6 ساعات، لكن يستحسن انك ايه تسيبها ايه قبلها بيوم، تسيبها في التلاجة بايتة يعني، تتشرب بقى من كل الكلام ده والايه، والتتبيله تخش جوه انسجة اللحمه، تبقى جميله جدا. نقول تاني المقادير للناس اللي لسه فاتحه الفيديو. دي شاورمة لحمه، معانا لحمه، علبه زبادي، نص كوبايه خل، ملح، فلفل اسود، توم بودر، بصل بودر، جنزبيل، بهارات. اللهم صل عليك يا نبي. بس قلبي بقى كل الكلام ده. ليا، ولو عندك ليا صحيحة تقطعي قطع صغيرة، ولو عندك مسيحاها يعني حطي معلقتين كبار. بس تقلبها في بعض الكلام ده كله، ونحطها بقى في التلاجة وتسيبها ايه من 4 ل6 ساعات. ده لو انتي هتعمليها في نفس اليوم. لو هتعمليها تاني يوم سيبها بقى قبلها في التلاجة بيوم في التلاجة. تمام. تعالوا بقى ايه نتبل شاورما للفراخ. هنحط فلفل اسود، نحط بهارات، ملح، بهارات لحمة. انا بحب بهارات اللحمة في الفراخ. انا جربت بهارات الفراخ وبهارات اللحمة، لا بهارات اللحمة اطعم يعني فيها.
انا عارفه انتوا هتقوليني بهارات زي شاورما لحمه فراخ ونحط عليها بهارات لحمه. لا بجد بتدي طعم حلو قوي زي بتاع بره. جربوها تعجبكم. انا جربت الاتنين وعجبتني بهارات اللحمه. هنحط ربع كوبايه خل. بس هنقلب بقى كل ده في بعضه. شفتوا سهله وبسيطه مفيهاش اي حاجه. وبرده هتسيبيها من 4 ل6 ساعات. ويستحسن لو تسيبها برضو ايه قبلها بيوم. بس هنقلب كل الكلام ده بقى كده في بعضه وتشرب كده من بعضه خلاص. سهله ما فيهاش اي حاجه. برضو براحتك على حسب ما تحبي. عايزه تحطي كل المقادير اللي انا هحطها في اللحمه حطيها عادي مفيهاش مشكله، بس انا بحبها كده. تمام. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. حبايبي بصوا بقى، جبت طاسه حطيت فيها حبه زيت. طاسه او صينيه حطي فيها حبه زيت يسخنوا. هننزل بقى بالشاورما بتاعتنا. ننزل باللحمه الاول. هتوزعيها كده وتسيبيها ما تقلبهاش عشان ايه ما تنزلش ميتها. واول ما تلاقي ايه اتحمرت كده من تحت روحي ايه مقلباها. تمام. بصوا حطيت برضو صينيه اهي، حطيت برضو حبه زيت عشان انزل ايه بالشاورما الفراخ. بسم الله الرحمن الرحيم. برضو هنسيبها لحد ما ايه تاخد لون من تحت، وبعد كده نقلبها علشان ايه المفروض انا اقلب فيها كتير هتنزل ميتها. تمام. بصوا بقى ايه الشاورما اهي نشفت. نزلت السوائل بتاعتها كلها نشفت اهي خلاص. نحطها ننزعها على جنب كده عشان ايه ننزل ايه بالخضار. اول حاجه هننزل بالبصل. ونقلبه كده ايه تقليبتين. نعلي النار شويه. خلاص البصل اهو خدت تقليبتين. هنزل بالفلفل الرومي. كل حاجه وايه مقطعاها ايه شرايح رفيعه. تمام. وبعد كده هننزل بالطماطم. وفي الاخر ايه تنزلي بالبقدونس، بس انا ما عنديش بقدونس. والخضار هو تقليبتين وتدفع عليه. وما تقعديش ايه تسيبيه لحد ما يطرى علشان هينزل ميته في السندوتشات هيبقى مش حلو. تمام. هنزل بقى ايه بالطماطم اهو. اقلبها برضو ايه تقليبتين والبقدونس وتدفع وخلاص. كده الشاورما اللحمه خلصت. بس انا ايه ما عنديش بقى بقدونس فمش مشكله بقى ايه عادي اللي موجود. تعالوا بقى نروح نشوف الشاورما الفراخ. ادي الفراخ اهي برضو شربت السوائل اللي فيها مشيت اهي. هتنزلي بقى بكل برضو الخضار اللي حطيتيه في اللحمه، البصل والفلفل الرومي والقوطه والبقدونس. بس احنا في الفراخ بنحب فيها البصل بس غير اللحم. ننزل البصل.
نقلبه بقى كده. برضو ايه تقلبتين عشان ايه ما يطرش قوي، لان الشاورما بتحب ايه الخضار يكون بيقطم كده، ما بقاش طري، علشان ما ينزلش ميته في الساندوتش، هتلاقيه الساندوتش اتهرى منك. تمام. بس خلاص كده برضو الشاورما الفراخ بتاعتنا خلصت. هسيبها كده دقيقتين 3 واطفي عليها. تمام. تعالوا بقى نحطهم في الساندوتش حبايبي. وبكده الشاورما بتاعتنا خلصت. عايزه اوريكم، بصوا بقى الجمال. بصوا من تحت حطيت مايونيز وكاتشب، ومن فوق طحينه. دي اللحمه، بصوا دي الفراخ، بصوا. بس يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمتم في رعايه الله.